السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة اسماء شانيل. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم غاتو غويال. في المقادير غنحتاجو بالنسبه لاباط داكواز، غنحتاجو 65 غرام ديال بياض البيض، غنحتاج 20 غرام ديال سنيده، 40 غرام ديال سكر كلاصي، 40 غرام ديال بودغ داموند. هاد بودغ داموند انا غير خديت غير اللوز وطحنته عندي في الدار، 40 غرام، و 18 غرام ديال لا فارين ديال الدقيق. انا غنخدم بيض البيض باش يطلع ليا. غنخدمو تقريبا واحد 3 ديال الثواني باش نبدا نضيف عليه السكر. غنبدا نضيف هنايا السنيده، غنقص الماء على 2 مرات، نضيف النص الاولاني ونخدم باش نعاود نضيف النص الثاني. غنضيف ما تبقى ليا من السنيده ونخلي لا موغانك ديالي تطلع مزيان. من بعد ما تخدم لا موغانك تيجي على هذا الشكل هذا، تيجي عاقد. انا هنا غادي نضيف النواشف بعد ما غربلتهم، اللي هو الدقيق والسكر كلاصي و هذا اللوز بودره. وغنبداو نخدمو غير بشويه من التحت للفوق باش ما تطيحش لينا لا موغانك ديالنا. نخدمو غير بشويه على هذا الشكل هذا. بعد ما كملت التخليط ديال النواشف مع لا موغانك تيجي على هذا الشكل هذا. انا دابا غنديرو في البوش باش نديرو في السيركل وندخلوه يطيب في الفران. بعد ما درت لاباط ديالي في الجيب الحلواني، خديت هنايا سيركل على 20 سنتيمتر، درت الصينيه اللي تفرجت فيها البابي سورفيزي، وغنبداو دابا نديرو العجين ديالنا. غنبداو نديرو بحال شكل حلزون. يجي على هذا الشكل هذا. انا دابا غندخلو للفران على درجه الحراره 180 واحد 15 حتى 18 دقيقه، ما نغفلوش عليه لان دغيا تيطيب. بالنسبه للطبقه المقرمشه غادي نحتاج عندي هنايا 25 غرام ديال الشوكولات، وعندي 45 غرام ديال الفيوتين، وعندي 95 غرام ديال 90 اولا 95 غرام ديال البخاليني ديال اللوز. هاد الشوكولات غادي نديرو في باماغي حتى يذوب. غناخد اناء وغندير فيه هاد البخاليني، غنخدمو واحد شويه باش يطلق واحد شويه لان مع تيكون شويه بحال قاصح. بعد ما داب لينا الشوكولات تنضيفو على البخاليني. هاد الشوكولات تنديرو غير باش الواش لينا الفيوتين ديالنا ملي تنديرو في وسط الكيك ديالنا.
بحال هو تيحافظ على هذيك القرمشه ديال الفيوتين. غنخلط هنايا البخاليني مع الشوكولات. كيجيو على هذا الشكل هذا. غنضيف عليهم دابا الفيوتين غنضيفو، ومنين نبدا باش نلبسو بالبخاليني والشوكولات ما نوركش باش ما يتهرش هي الفيوتين ديالي. نحاول معاه غير بشويه بشويه حتى يتلبس كامل. من بعد ما لبست الفيوتين ديالي بالبخاليني والشوكولات يجي على هذا الشكل هذا. لاباط داكواز ديالنا هي وجدات، تتجي على هذا الشكل هذا مذهبه. وغنسرح فوق منها هذا الكروستيون هذا. تنوزعو كامل فوق لاباط. بعد ما لبست الكروستيون فوق الداكواز ديالي غنحيد الاطار وغندخلها للثلاجه المده اللي انا تنحضر فيها لموس الشوكولا. بالنسبه لموس الشوكولا غنحتاج 190 غرام ديال الشوكولات الاسود نوعيه جيده، تكون الكاكاو فيه نسبه كثيره، انا عندي هنا فيه 75. تنحتاج 180 غرام ديال الحليب اللي هي تتعادل الكاس ديال العنبه. عندي 60 غرام ديال صفاره البيض، وعندي هنا 265 ديال القشده الطريه ديال الكريمه السائله، تقريبا ربع لتر. انا غندير الحليب ديالي هنايا في كاسرونه وغادي نديرو فوق النار تيسخن. وغناخد اناء وغندير فيه هاد صفاره البيض، وهنا راه نسيت بلا ما قلت لكمش عندي 35 غرام ديال السكر سنيده غنضيفها على البيض وغنخدمهم غير بالفوي حتى يذوب هذاك السكر يتجانس مع البيض. من بعد ما طربت البيض ديالي مع السنيده، انا هنا غنضيفو على الحليب من بعد ما تيبدا يغلي ونحرك ونقص العافيه، نخلي النار مهيله. هنا تنستمر في التحرك غير واحد شويه تنشوفوا ان الخليط ديالي بدا تيعقد. الا هزيت هكا المعلقه الخشب ديالي ودوزت صبعي ما تيعاودش يتلاقاو، يعني دونك هنايا راه وجد لينا لا كريم ديالنا. غنضيفو على الشوكولات ما حدو سخون. انا ندوزو في هكا في الصفايه باش الا كانت شي حاجه تصفى. غنخدم دابا الكريمه ديالي. لا الكريم ديالنا هي وجدات، ها هي تتجي على الشكل هذا عاقده. دابا غنبداو نضيفوها على الشوكولات، والشوكولات نردو بالنا ما يكونش سخون، يكون غير دافي واحد شويه. غنبدا نضيف لاموس ديالي لا كريم ديالي بشويه بشويه، وانا تنخلط من التحت للفوق
باش ما تطيحش ليا لا كريم. تنستمر هكا، تنبقى نضيف لا كريم بشويه بشويه وانا تنمزجها مع الشوكولاط. غنستمر هكا حتى نكمل لا كريم ديالي وندوزو نشوفو بالشكل النهائي. لا كريم ديالي تتجي على هذا الشكل هادي، لا موس الشوكولا تتجي هكا عاقده باش تساعدني في المونتاج. انا هنا خديت اطار قبيله درت في داكواز 20 سنتيم، دابا زدت واحد 2 سنتيم. درت ليه فيلم اليمونتير حيت انا غندير المونتاج بالعكس، غندير لا كريم هي الاولى غنقاد لا كريم ديالي على الاطار. من بعد ما قديت لاموس ديالي غادي نجيب داكواز مع الفيتين وغادي نقلبو، غادي نحطو ونضغط شويه باش هو ينزل ولا كريم تطلع من الجوانب ديالو. دخلوا الكونجيلاتور واحد 4 السوايع مينيموم، واحد 4 السوايع، اولا يبات ليله كامله، من احسن يبات ليله كامله. باش ندوز نحضر معاكم الكلاصاج ميغوار. غنشارك معكم الطريقه ديال التزيين اللي غندير اليوم للكاطو غوير ديالي. غناخذ ورق سوفيريزي وغنكمشو بحال هكا، كمشو مزيان ونعاود نحلوه. يعني نحلو ما نحلوش بزاف، ما نسرحوش حتى بزاف. وهو غنخوي فوق منه الشوكولا. انا هنا درت الشوكولا في بان ماغي حتى داب وغنسرحو فوق منه. غنسرح الشوكولا ديالي فوق الورق سولفيريزي، نخليها تكون شويه طبقه شويه غليظه، ما تكونش رقيقه بزاف. غندخلو المجمد. بالنسبه للكلاصاج غادي نحتاج 70 غرام ديال الماء، وغنحتاج 80 غرام ديال بودره الكاكاو، غنحتاج 200 غرام ديال سنيده، ونحتاج 150 غرام الكريمه السائله، وعندي 9 غرام ديال اوراق الجيلاتين. 9 غرام هي 2 وراق ونص. انا غادي ناخذ السنيده في كاسرونه، غنضيف عليها هذا الماء وغنرضها فوق نار مهيله حتى تذوب ليا السنيده. غنبدا نحرك السنيده حتى تبدا تذوب. الجيلاتين انا غنديرها في الماء بارد، نخليها حتى تذوب ليا في الماء. ملي بدات يغلي لنا السكر ديالنا غنحسبوا واحد 3 دقائق، يعني الترمومتر يديروا حتى توصل 105. انا بعد ما وصلت كملت 3 دقائق غنضيف الكريمه خد اناء وغنخويها فيه تولي على هذا الشكل هذا. غنغرب بودره الكاكاو ديالي نضيفها، غادي نخلطو
فراغ الجيلاتين وغادي نخلطهم. انا غادي ندير ميكسور بلونجون باش يخلط لي الكاكاو ويخلط لي الجيلاتين. بالنسبه للميكسور بلونجون ملي نديروه نهبطوه ما نطلعوش باش ما يخرجوش لينا دوك الفقاعات ويجونا في الكلاصاج ديالنا. نخليو الميكسور داخل. الكلاصاج ديالنا تيجي على هذا الشكل هذا. الكاطو ديالي بعد ما جبدته من المجمد درتو تقريبا شي 8 ساعات. غنحيد ليه هاد الفيلم اليمونتير اللي دايره لي من هنا. وغنحطو باش نحيد ليه الاطار. غنخوي عليه الكلاصاج ما نخليوش يكون سخون بزاف، نتسناو عليه حتى يبرد. تنديروه من الجنب وحنا غادي للوسط، نخليوه ينزل مع الجوانب. الا درت عليه يديا من هنا من الجنب تيبان يديا. انا غنخليه تيتسقطر وغنشوف معكم الشكل النهائي ديال الشوكولات اللي صوبت معكم. الشوكولات بعد ما برد ليا غنزولو من هاد الورق السلفوريزي وغادي نضربو بحال هكا باش يترس عشوائيا. ولا تقسموه بيديكم. غناخد الملمع وغادي نبدا نلمع هاد البلاصه اللي كانت في الوجه ديال السلفوريزي. انا عندي هنا الملمع برونز، غنبدا ندير ليه بحال هكذا. غنستمر هكذا حتى نكمل القطع ديال الشوكولات ديالي. من بعد ما نزلت الكاطو ديالي في طبق التقديم غادي نزوقو بهاد الشوكولات اللي وجدت معكم. تبقى التزيين اختياري. ضفت هاد الحبيبات. هذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو غويال ديالنا. تنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. تنتمنى لكم سنه سعيده بالصحه والسلامه ان شاء الله. وما تنساونيش في البارطاج ديالكم وبلي لايك وتابوناو في لاشين ديالي اللي مازال ما تابوناش وتنقروا على الجرس باش يوصل لكم الجديد. والى فيديو قادم ان شاء الله.